السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا يا رب تكونوا بخير وبألف خير. اللهم ارحم موتانا واشفي يا رب مرضانا. حضراتكم مش خافي عليكم وخافي على الدنيا كلها والعالم كله اللي حاصل في أراضينا المحتلة، ونصبر نفسنا بآيات الحق سبحانه وتعالى في قوله: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. النهارده يا اخوانا معانا فيديو خفيف هنعلق على كلمتين قالهم المهندس ممدوح حمزة. ممدوح حمزة وهو مهندس من أهم المهندسين في الأساسات وميكانيكا التربة، وهو أستاذ في جامعة قناة السويس، وكلامه مهم. قال إيه الدكتور ممدوح حمزة أو المهندس ممدوح حمزة؟ قال لما روسيا حصل قحمة أوكرانيا أو الحرب اللي حصلت ما بين أوكرانيا وروسيا، أمريكا ما أرسلتش جنود، في حين إن اللي حاصل في أراضينا المحتلة أمريكا أرسلت جنود. سياسة الكيل بمكيالين، ده اللي قاله المهندس ممدوح حمزة، إن أثناء الحرب الروسية الأوكرانية لم ترسل أمريكا جنود لدعم أوكرانيا، في حين العدوان على أهلنا أرسلت أمريكا جنود لمساندة إسرائيل. إذا سياسة الكيل بالمكيالين هذه لأمريكا، وفسر ده بموازين القوى، يعني ما قدرتش تبعت جنود تساند أوكرانيا عشان خاطر روسيا، أما إحنا الوضع مختلف. وقال هل هم مستخفين بينا؟ ده اللي قاله ممدوح حمزة، وبصراحة كلام مهم، لأن الكلمة مهمة، وما شرف الرجل إلا كلمة. والمهندس ممدوح حمزة ليه كلام كتير مهم ولازم كان نقف عنده. ده اللي قاله ممدوح حمزة وهو محق، وأنا أتفق تمام الاتفاق مع كلام المهندس ممدوح حمزة. اشمعنى أرسلت جنود هنا لما ما قدرتش تبعت جنود لما كانت روسيا تساند أوكرانيا؟ واشمعنى هنا بترسل جنود؟ الولايات المتحدة الأمريكية يا أخوانا بتكيل بالمكيالين. ده اللي حصل، وده اللي قاله الدكتور ممدوح حمزة، وهو محق في كل حرف. وفقنا الله لما فيه الخير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.